فيه produit ينحي l'humidité، اصل الندوة نتاع اللي موجودة في الفاز، مشكل في الندوه. donc هذايا après un certain temps يكون هذايا bien sûr بلا الافضل سومو قداه 3000 4000 تبدلوا له. donc ما تنساش هذايا ناحي القديم، كيف يقول قاي كيف ناحي القديم، ذوب وفك، ذوب وفك. كي تفك هذايا شوف ثبت، surtout جيب ال détendeur وجيب ال pince الخضراء. محمد علي، جيب détendeur، جيب ال pince الخضراء. لازم نبدلها. شنو تبدلها؟ لازمك تركبها تو. compresseur فيه refoulement، aspiration، وجابه اخرى باش تركب فيها سيادتك ال valve تلقاها ملحوم obligatoire. برا شوف في اي compresseur اخزر فيه refoulement، aspiration، et de l'autre côté ثم جابه اخرى باش هذيك ال pince تاعك ال tendeur، ال détendeur، ثم pince à écraser جيب. donc ثم un certain matériel باش يكتبوا لك تخدم على روحك وحدك، راهي مش صعيب. تو تفهم ال principe صعيب كيفاش نخدم moteur frigidaire باش نقدو جديد، كيفاش نتفاعل معاه. ها باش نشوف les procédures، فهمني، اللي يلزم تكون تعملها وعلى قاعده.